عرض بمكتبة، كل شغلة ب20 سنت مسوين عليها عرض، بس شوفوا الدور. يلا ميلا، اجيت، بس ما جاي الحق. يعني على شنو اخذ؟ ما جاي يعني لحقوا 20 سنت. اسمعين. بس حلو يعني. كل شي ب20 سنت، بس باع الدور. يلا ميلا. نعم، يعني هاي ب20 سنت. Hello ميلا، ميلا، يعني ميلا خلتها بمكان وانا بمكان. نعم، يعني انا ما اريد اشتري، بس يعني شفتهم. بالون. يلا خليهم عندك. يعني هاي الكاسات اخذت من عندهم ب20 سنت. بعدين خلينا نحاسب عليهم، بس يعني ما اعرف او الحق على الكاسه لو ما لاحق على الكاسه. يعني دور ما اعرف يخلص الوقت كله وانا ما جايني الدور. كل شغله ب20 سنت، 20 سنت، اي شيء اي شيء. هسه هذولا ب20 سنت الواحد، اللي كانوا ب2 اورو. اي حبيبتي، عوفيها. ب2 اورو صاروا ب20 سنت. ميلا خلاص، ميلا خلاص. لا. خلي اشوف يروح ينكسر. خلاص حبيبتي، خلي اشوف هذا. Sorry sorry. الحق عليهم، لحق على الصحون، يعني ما جاي الحق. دول الكاسات حلوات، اريد من عندهم اخذ. هجوم صاير هجوم. ميلا خلص، خليك، هسه اجي. خلص ميلا خلص، لان يروحون ينكسروا حبيبتي. خلص خلص حبيبتي ميلا. ما خلى ولا اي شيء. 20 سنت، 20 سنت، كل شيء كل شيء 20 سنت. ما اعرف ايش وقت يجيني الدور. الدور. 20 Cent? ها ميلا تعبت، سوي هيك. ما كنا نريد يعني ندخل لهنا، بس شفنا كل شغلة ب20 سنت، قلنا يلا. هسه هاي كاتين alles 20 سنت، يعني كل شيء ب20 سنت، وبس الدور يعني واصل لوين. يلا نتحمل لحد ما يجي دورنا. أنا ما أخذت شي، بس هيك.